عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم ملاحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 864، ونكمل فيها ما عجزنا عن إكماله في الحلقة السابقة، وأعتذر وآسف لهذا لأنني تذكرت أولئك الذين يسبونني ويشتمونني ويتناولون أبي وأمي بالشتم والسب وظلما وعدوانا، وليس لهما دخل فيما أقوم به من عمل إصلاحي أبتغي به وجه الله جل وعلا. حزنت ولا زلت أحزن من أولئك الذين يبلغ بهم الفجر إلى درجة أن يتناولوا الآباء والأمهات ظلما وعدوانا. نكمل حديثنا عن حدود الإحسان للوالدين. حدود الإحسان للوالدين في موضوع الإيمان، يعني أنت تحسن إليهما، لكن إذا بقى حاولوا إن هم بقى يضلوك، أو حاولوا إن هم يرغموك عن لا إله إلا الله وأن تعبد وأن تقدس أولياء، هنا بقى لا تطعهم. وده ما جاء في قوله سبحانه وتعالى: وصلنا الإنسان بولديه حسنا وإن جاهداك لتشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما إلى مرجعكم فنبئكم ما كنتم تعملون. العنكبوت الآية 8. شوف خد بالك، وصلنا الإنسان، التوصية يعني أمر شديد، يعني بولديه حسنا يعني إحسانا، وبعدين وإن جاهداك يعني حاولوا معاك، يعني مش مجرد أمر واحد، لا ده قعد يزنوا على دماغك لتأخذ، يعني تقدس بقى الوالدة، أو لتروح بقى لضريح الحسين، أو ضريح السيدة زينب، أو تحضر الموالد، أو كذا إلى كذا. ربنا قال: فلا تطعهما. في سورة لقمان توضيح آخر، قال: وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا. يعني ما تطعهمش، لكن برضو مش تقطع صلتك بيهم. صاحبهما يعني ده انك صاحب لهم، اصحابهم بالمعروف، لكن واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون. ده الذي يحدث دائما، أن الذين يقعون في الشرك يعني بحسب العادة، يعني إن لقد إنهم ألفوا آباءهم ضالين فهم على آثارهم يهرعون. يعني هم صحوا لقوا إن يعني ده آبائنا وأجدادنا بيقدسوا الحسين وبيقدسوا السيدة زينب وبيقدسوا النبي، وبيقول لك يروحوا يحجوا عشان خاطر النبي، من أول ما يوصلوا جدة يقول لك فين النبي، ويتقاتلون على الرجس اللي هو عملوه قبر النبي إلى آخره. ده بقى وجدوا عليه آباءهم بقى من قرون طويلة. فحين يعني يقال لهم لا إله إلا الله، يقول لك: الله، احنا يعني هذا دي ثوابت، واحنا لا ممكن ان نقبل على الثوابت دي. الثوابت دي حاجه ثابته، واذا قالوا من توبه ما انزل الله قالوا بل ما توبه ما الفينا عليه اباءنا. فهنا بقى ما الفينا عليه الاباء ده كله كلام هجس، طالما يخالف شرع الله سبحانه وتعالى ودين الله جل وعلا، ويخالف لا اله الا الله. يعني قالوا بل توبه ما الفينا عليه اباءنا اولو كان اباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. فاذا برضو الاحتجاج بما وجدنا عليه اباءنا هذا يعني ضمن المعتاد من الموروث للشرك، او هم يسمون نفسهم سلفيين. يعني ده بقى السلف بتاعهم بقى اللي هو ما وجد عليه ابائهم. آه، الاحسان للوالدين والقربى ليس على حساب العدل. يبقى إذن ليس على حساب ربنا في لا اله الا الله. وان جاءك عن شرك ليس لكم فلا تطعهما. برضه ليس على حساب العدل. يعني انت دلوقتي راجل قاضي، وراح لك بقى ابوك وامك في موضوع، فانت تحاول بقى تستغل نفوذك في يعني على حساب العدل. او انت راجل صاحب منصب، ويجي لك ابوك وامك في حاجه من الجدع ده قليل ادب شغلنا مش عارف ايه، هنا بقى لا. ربنا سبحانه وتعالى يقول في سوره النساء 135: يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين
أو الأقربين. هنا روعة العدل بقى، روعة العدل. قوامين بالقسط. شو بقى قوام يعني؟ معنى ايه؟ يعني قائم، مش قائم بس قسط، ده قوام ماشي مع القسط ومع العدل على طول. والشاهد لله ولو على نفسك أو الوالدين والأقربين. فإذا بقى أهمية العدل هنا يعني أنك تكون عادلا، حتى يعني تلزم نفسك بأن تدفع الحق للمستحق، ويعني ألا تداهن والديك وأقربيك على حساب العدل وعلى حساب المظلومين. وربنا قال من ضمن الوصايا العشر في سورة الأنعام 152 قالوا وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. يعني وانت قاعد حتى قاعدين بتتكلموا كده على المصطبة وعايز تتكلم كلمة، لا قول كلمة العدل، حتى لو كان كلمة العدل ضد واحد قريب ليك. وبعد هذا يحرم استغفار للمشركين المعتدين المجرمين الذين تبين عداؤهم لله جل وعلا، يتبين هذا من جرائمهم العلنية. يعني واحد بيدعو الناس إلى القتل والإرهاب ويقول لك ده دين ربنا إلى آخره، لا، أنت إذا كنت مؤمنا لابد أن تتبرأ منه. وده اللي ربنا قال ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما يتبين لهم أنهم أصحاب الجحيم. وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. التوبة الآية 113 و 114. يعني إبراهيم عليه السلام كان يعني إنسانا غاية في الحلم وغاية في الرقة وفي الرحمة، واستحمل من أبوه كتير قوي، ويعني قال يعني أنا هستغفر ليك، وبين لما تبين له أنه عدو لله راح متبرئ منه. برضو أيضا كلمة برضو دي مصرية حلوة قوي. تحرم موالاة أولئك الذين يقفون ضد الحق بالسلاح. ودي حكاية الموالاة. الموالاة معناها إيه؟ الموالاة يعني إحنا في حالة حرب تكون مع ضد، ففي اعتداء على دولة مسالمة مسلمة، لا يصح لك إنك أنت توالي أبوك اللي في المعسكر الثاني، المعسكر المعتدي عليك. وده هذا الذي كان يحدث. يعني الذي كان يحدث ان المهاجرين لما سابوا مكة غصب عنهم وراحوا المدينة، وبتوع قريش قعدوا يعني يتابعون المدينة بالغارات، ومع ذلك كان هناك نفر من المهاجرين بيشعر بالضعف العاطفي تجاه قرايبه المعتدين بتوع قريش، ونزلت فيهم سورة الممتحنة من الأول للآخر. يعني من الأول للآخر شوف بقى أول السورة بتقول إيه. وظل بقى حكاية العاطفة تجاه الأقارب، لأن طبعا كانت العرب عندهم الولاء القبلي، فكانوا بعض المهاجرين يوالون المعتدين من قريش. ظل ده مستمر. يعني تم التنبيه عليه في سورة المائدة، وقبلها ذلك في سورة النساء، وبعدين حتى في سورة التوبة. وربنا سبحانه وتعالى قال في سورة التوبة يا أيها الذين آمنوا اتخذوا آباءكم وأخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وأخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. الآية 23 و 24 من سورة التوبة. وقبل ذلك في سورة المجادلة لا تجد قوما يؤمنون بالله واليوم الآخر يوادون من حاد الله ورسوله ولو كانوا آباءهم أو أبناءهم أو إخوانهم أو عشيرتهم. إذا في حكاية الموالاة أن أنت تختار أن توالي من؟ أنت توالي صاحب الحق الذي يتعرض للاعتداء، مش توالي المعتدي
حتى لو كان أبوك وأمك وأخواتك وجوز خالتك في الجانب المعتدي. أخيرا بقى يوم القيامة، اليوم العدل. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. في هذا اليوم بقى ما بينفعش قرابة. أهم صلة بينك بين الأب وابنه، وبين الأب ومراته، وبين الأب وبين الواحد وأخوه بتنقطع. يقول سبحانه وتعالى محذرا في سورة لقمان الآية 33: يا الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. الغرور اللي هو الشيطان. شوفوا غرور بقى هو اللي يعني قالك يعني ولا أضلنهم ولا أمنينهم فيمنيهم بالشفاعات فربنا أهلها مقدما وعد الله حق. وقال لك إن الوالد لن ينفع ولده ولا الابن هينفع أبوه. يعني محمد عليه السلام لا هينفع أبوه ولا هينفع أولاده أو بناته. وربنا قال في سورة المعارج عن العذاب بقى يقول لك: يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه وصاحبته وأخيه وفصيلته التي تؤويه ومن في الأرض جميعا ثم يغنيه. يعني مفيش فايدة. ويقول سبحانه وتعالى في سورة عبس: يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وربنا قال في سورة يعني في إذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون. وربنا قال في سورة فاطر عن ما فيش حد بيحمل وزر حد، قال لك: ولا تزر وازرة وزر أخرى وأن تدع مثقلة إلى حملها لا يحمل منه شيء ولو كان ذا قربى. يعني أخوك مش هيجي يشيل عنك حاجة. ده كله قبل يعني من البعث لغاية الحساب. بعد كده بقى أصحاب الجنة الذين ما تبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وقاعدين حبايب وكل حاجة ونزعنا ما صدورهم من غل. أما بقى إذا كانوا أصحاب النار فبيقعدوا يشتموا في بعض. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم لحظات قرآنية في قناة أهل القرآن في موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بشير ولايك وعليكم السلام.